Bonjour à toutes et à tous, mes amis chez Cuisine Ali. Je suis ravie et enchantée d'être avec vous aujourd'hui et je vous propose une recette très facile à préparer et ça ne prend pas beaucoup de temps. C'est du pain farci. Alors, les ingrédients pour notre recette. Alors, il me faut des tranches du pain. Il me faut de mozzarella et fromage râpé, de la crème fraîche, l'équivalent de 5-6 cuillères d'huile végétale ou d'huile d'olive, des olives noires ou vertes. Des morceaux de blanc de poulet coupés des petits morceaux, des poivrons rouges et verts coupés pareil des petits morceaux, deux oignons coupés aussi, et les épices. Alors il me faut de l'ail, de gingembre, poivre noir, sel, pincé de muscade. Voilà tout ce qu'il faut, mes amis. Suivez-moi et vous allez voir, c'est une recette très facile et les enfants ils aiment beaucoup. مرحبا بكم اصحابي وحبايبي في كوجينه ماليه. اليوم نشرح لكم رسيت تحفونه برشا ويحبوها خاصه الصغيرات وتخص زادا لي زيتيديون اللي يسكنوا وحدهم وما عندهمش كيفاش يطيبوا وينجموا يحضروها بسهوله تامه اذا كان الخبز هذا متوفر. يظهر لي متوفر في كل بقعه الخبز هذا. اذا كان مش موجود تنجموا نفس الرسيت تعملوه بالباندومي وتجيكم مزيانه برشا. شنو يلزم؟ انا يلزمني الخبز هذا، الخبز كبير ومقصوص دي ترانش. عندي تحبوا تعملوا الفرس كيما تحبوا انتم. انا اخترت الفلفل الحقيقه وبصل ومرسويات اللحم تاع الدجاج مقصوصين مرسويات صغيرين، والفلفل عندي فلفل اكحل وسكين كبير والملح وشويه مسكاد وثوم. هذا ما كاين الثوم، اذا كان عندكم شرطه بتنجموا تعملوا سنه تاع ثوم كهوا. وعندنا زيت مائده ولا زيت زيتونه، عندنا كريم فريش والزيتون باش نزينوا به والموزاريلا والفرماج رابي. هذا ما كاين وما تطلب حتى وقت، وحتى خاصه النساء اللي يخدموا ومزروبين نجموا وجبه بالقدا للصغيرات هكا. فيها كل شيء، فيها اللحم، فيها الخضره اللي تحبوا انتم، تحبوا تزيدوا راهو سونيريا تزيدوا الخضره اللي تحبوها انتم تنجموا تحطوها. باهي تبعوني رسيت سهله برشا. نخطوا هذوما نقلاهم نعرجوهم على الزيت في الزيت شويه مده 10 دقائق وتنرجع لكم. ميزامي شو برومي ليجوم لي مورسو دو فياند اي لي زيبيس دويل فيجيتال دويل دوليف كوم فو سويتي لي ليجوم فو بوفي ميتر كيس كو فو سويتي. موا جي شوازي كو جو بريبار افيك دو بوافران اي دي زونيون اي سيت روسيت ميزامي اسابيل بروشيتا. Voilà, maintenant je prends mes légumes et mon morceau de viande et on va le mettre 10 minutes à peu près. On va le faire revenir 10 minutes à peu près. On peut remplacer le blanc de poulet avec n'importe quelle viande, viande hachée, n'importe quelle viande. نخد الخبز تاع نحضر الخبز نتاعي، نحضر تاع الخبز، راه نجم نعوضو بالخبز، يعني ناخد خبز دي ترونش كبار، حتى باقيت نجم نعوضو، مش مجبورين بالخبز هذايا، مش متوفر. نجمو نعمل بول باندوني. نعرجو الخضرة هذيك واللحم على النار مدة 10 دقايق، والخضرة راهو تنجمو تعملو السنية الجزر، تنجمو تحطو الحاجة اللي تحبوها انتم الخضرة، قرعة باغ اكزومبل، بو بوفي ميتخ دي كورجيت ميزامي، دي كاروت كوم ليجيم، بو بوفي ميتخ كيسكي بيسكيتي، فوالا. J'ajoute un peu de basilic à notre recette, si je souhaite, c'est pas une obligation. Il faut que l'habac le gagne la poivre à l'encombre et le gagne très beau, j'ai dit. Parce que quand on est sérieux, on ne peut pas le faire l'habac. Avec un riche, on ne peut pas le faire les ingrédients de l'eau. Il faut que l'habac le prenne très chantel. بالحبق. رسيت تحفونا برشا ويحبوها الصغار خاصة. واللي زيت ديون يسكنوا وحدهم تعاونهم برشا في ساعه يروحوا يحضروا عشاهم فاسينيا. طيب مرسلة الشيك وشيك الطابو في مكتوبة ولا ميزامي فاسينيا فاسينيا ومرسلة بلوند فولو فاسينيا. نختو الكريم فريش نتاعي هذيك اللي حضرتها Voilà, il faut étaler bien votre tranche de pain. Vous m'avez dit que vous mettez au maximum une crème fraîche. Et si vous n'avez pas de crème fraîche, vous mettez du yaourt nature. Vous pouvez le remplacer la crème fraîche avec du yaourt nature ou du ricotta. J'ajoute maintenant mes légumes. Je vais mettre le avec le hafita ou le ham.
وراهو ديما فما دراسات فما حلول باش ما ناكلوش ماكله الشارع، نجمو نبدو مزروبين ونقرو ما عندناش الوقت في كل دار توا موجود الفور ونحضروا بالطريقه هذه، ونجمو حتى ما عندناش فور نحضروا بالطريقه هذيك هذه وسيبو. نحطوا كعبات الزيتون هاو فطور ما شاء الله ما فيه كل شيء، ما صحقوش باش ناكلو ماكله الشارع. نحطو طو موزاريلا وشغلنا الفور باش نحطوه في الفور مدة 10 دقايق ولا ميزانية ولا ما تخوفو ودون 10 مينوت. جو فوز اسيور سي ريسيت لي اكسترا اوردينير لي ا تو دون. نزيد وقت الفطر نعمل كريم فريش، نجمو نحاولو نحطو شوية. نحطوها توا في الفور مدة 10 دقائق على الأقل، ولا أون بالو ميتخ فوخ 10 مينوت أبو بخي. فوالا نسمي نوتخ بان ولي بخي فاسي. Voilà mes amis, comme vous voyez notre pain est prêt. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner et merci beaucoup. Et je vous assure, c'est une recette magnifique pour les enfants surtout. كيما تشوفوا صحابي وحبيبي الخبز نتاعنا كيما تشوفوه عملته بالطريقه هذه، روسيت تصلح للنساء اللي تخدموا يروحوا مسكنات بالصغيرات وهما مزروبين ومش حضروا للدفوار ومش حضروا العشاء. هذه نزيدوا معاها سلطه ما ثماش ما خير منها وفيها كل شيء. هاكم شفتوا كيفاش نجموا نحطوا نحبوا عليه في الخبز هذه. نجموا نعوضوا الخبز هذا اذا كان مش متوفر بالخبز عادي باكيت ونقسموه على زوز ونحضروه بالطريقه هذه، راهي تجيكم مزيانه برشا. ان شاء الله عجبتكم الطريقه وان شاء الله تجربوها في دياركم، وما تنسيوش تحطوا جيم اذا كان عجبتكم لي روسيت ولي زيدي نتاعي. لي زيدي دي نوت يسكن وحدهم زيد كيف تصلح لهم لي روسيت هذوما، روسيت سهله برشا خير من اللي يشريو من الشارع كل يوم للحاجات نتاع الشارع وراهي ما تصلحش. ونجموا ناكلوا كل يوم كيف ما الطريقه هذه وننوعوا الخضره خير من نشرو من الشارع. ان شاء الله عجبتكم الطريقه وتبقاو على خير وشهيه طيبه.